بحب أرجع أحلى من كنت كتير. ساعة ما كنت صغيرة صحيح كانوا يقولوا لي كتير كتير انت كده ارفعي راسك لفوق شوي. ايوه. كانوا يتمسخروا علي كتير، يعني كان يقولوا لي هاي اللي تشوفوا وجهها مشوه من كل هيك. بس روح عندي أصير دكتورة وساعد المرضى حتى يرجعوا أحلى من كان، أحلى من أول يعني. تطلبي من الله في المسجد؟ من الله إنه يشفيني. بحب كمان أدعي كتير، بحب أرجع أحلى أحلى من كنت.